présenter les principales dispositions de la loi de finances pour 2015. Merci. La taxe foncière, ça concerne les murs. C'est-à-dire, tout ce qui est immobilier, on a la taxe foncière qui concerne les murs, on a la taxe d'assainissement. Où je fais la taxe d'assainissement, il y a le déversement à l'égout ou l'enlèvement des ordures. Les taxes, يسمى اللي عنده دار باش نوليو نسامبليفيو الحاله نورمال. اللي عنده دار واش يسلك على الحيوط سوبينير، هذيك نسميوها لا تاكس فونسيير. ويسلك لا تاكس داسينيسمون. لا تاكس داسينيسمون كيفاه؟ كاين لو ديفيرسمون ا ليكو اللي عنده ليكو تاعو، هذه كانت بكري لي زامبو اللي خرجوها دوكا يجيكم في لاكيتونس تاع تريسيتي. هذيك سي اون تاكس داسينيسمون مي سا كونسيرن لو ديفيرسمون ا ليكو. وعندنا لا تاكس دونليفمون دوردور. البلديه كي تجي كاين سيرفيس تاع لونليفمون دي زوردور نسلكوا عليها اون تاكس تاعي. دونك هذه سي تو الموند اي كونسيرن، كو سو سوا لو كوميرسون كو سو سوا واحد ان بارتيكولي. دو فوا لا فالور دو لومبورتاسيون. لا امبورتا 500 مليون يسلك دو فوا 500 مليون، يعني قد لامون تاعو مليار. Tu vois, c'est risqué, moins cher. Deux fois, il faut la motivation, c'est-à-dire, dans le cas où vous détournez, il y a la transformation, la matière première, pour transformer telle matière première, on néglige un produit. Ce qu'on appelle une transformation, c'est-à-dire la production. Donc, بصح أنا السلعة اللي جبتها واش درت لها؟ عاود بعتها أون ليتر. دونك يكتب لك مي دوكا بكري واش يديروا لك؟ يعاودوا يرينتيغريو لك لا تي في اكسيتيرا. دوكا واش زادوا؟ لا تاكس دوميسيلياسيون قد تسلكها؟ انت قد سرقت؟ غير 0.3%. دوك تسلك ماشي الدوبل تاع لا تاكس دوميسيلياسيون، دوبل دو لا فالور امبورتي. Oui. كاين دي شوز نديروها، par exemple نجيبو الفيسي نقدر نديرو كيما نقدر نديرو لا برودكسيون. Audio Jungle. C'est la briqueterie Boras. Je me présente, je suis DRH, Madame Boras. On a une briqueterie dans la zone industrielle. On participe aujourd'hui pour une formation, un séminaire, je veux dire, un séminaire sur la loi de finances complémentaire 2015. Je fais تعديلات وكامل. L'organisateur, c'est le cabinet de M. Yahyaoui, MBA. La formation, c'est bénéfique. دايما الإنسان يقعد دايما في التجديد ويحسن المستوى تاعو كامل، ويكون دايما يتبع السوق العالمية ولا السوق الوطنية ولا واسمو، فهمت؟ يعني كل مرة نشاركوا في هذا لي سيمينار هذو الندوات هذو. ومسيو يحيوي نقدروا نقولوا لك سي لو توب هنايا في الصيف. ما كانش حتى مدرسه اللي راهي دير هذا التكوينات واسمو ابار لو كابيني تاع مسيو يحيوي. L'encadreur, c'est M. Mennasser. En même temps, c'est un fiscaliste. عنده دراية كبيرة وإنسان شخصية كبيرة في لا فيسكاليتي. بمناسبة قانون المالية التكميلي 2015 المعهد الدولي للتسيير MBA قام بمبادرة حسنة، وهو السباق دائما لمثل هذه المبادرات، بما أنه استضاف
قبل هذا القانون المالية التكميلي قانون المالية، وفي كل سنة يقوم باستضافة مثل هذه التجمعات في إطار قانون المالية. قانون المالية التكميلي هذا في 2015 الأهمية تاعو تكمل أنه في ظل المتغيرات الاقتصادية الجزائرية التي عرفت انخفاض سعر البترول، فإن الدولة الجزائرية قامت بسن قوانين فيما يتماشى وهذه المتغيرات. بالنسبة للقانون المالية التكميلي لهذه السنة فإنه جاء مكملا لقانون المالية ل 2015 ومغيرا لبعض قوانينه. بالنسبة للأستاذ الذي قام بعرض القانون المالية، أنا أشوف باللي كان متكامل من جميع النواحي، مفهوم، لغة بسيطة، ويفهموا جميع الشرائح اللي حضرت في، سواء كانوا دي بروفيسيونيل في المهنة أو كمؤسسات أو كرؤساء مؤسسات. ونشكر معهد الدولي لتسيير MBE على هذه المبادرة، ونتمنى أنها تستمر في الأعوام القادمة، وشكرا. السلام عليكم. اليوم شاركنا في الدورة، سي لا بروميير فوا وين نجي لانستيتوت تاع الMBE. درنا لا فورماسيون سور لا لوا دو فينانس كومبليمونتير تاع 2015. كان ان سيمينار تري امبورطون فيه دي ديسبوزيسيون جدد ديتو كونسيرنون لا لوا كونسيرنون لا فيسكاليتي. جو بونس كيلي انتيريسون، يعني استفدنا حوايج بزاف، سورتو سور باه نبراتيكيوه سور لو تيران دو لا كونتابيليتي. لو فورماتور كان جو بونس مدلنا المعلومات كامله، لي زانفورماسيون اللي كنا نحتاجوهم. درنا دي كيسيونير اي تو سور لا براتيك. كاين حالات يعني وين لازم الواحد يسقسي باش يكون عنده لا سيرتيتود pour faire une comptabilité comme on dit fiable. الحمد لله يعني on est satisfait. Bon, Monsieur Semer Saifeddin, auditeur interne au sein d'une entreprise de travaux publics. On est venu participer le Zoom à la loi de finances complémentaire 2015. Nous représentons nos sociétés, nous sommes les ambassadeurs de nos sociétés. Justement, la mission تاعنا c'est que نكونوا à jour مع les lois، مع les dispositions اللي خرجوا من la loi de finances 2015 complémentaire، ونفيدوا nos sociétés تما لابور تاع la loi هذه جديد. Il y a eu des débats pendant la formation où on a rencontré plusieurs intervenants اللي جاوا من les autres sociétés. استفدنا منهم واستفادوا منا. On a échangé.